الله الرحمن الرحيم، تتقدم أسرة الشركة الكويتية لنفط الخليج إلى مقام سيدي صاحب السمو الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح وولي عهده الأمين الشيخ مشعل الأحمد الجابر الصباح بأحر التهاني بمناسبة أعياد الكويت. نهنئ صاحب السمو أمير البلاد حفظه الله وسمو ولي عهده الأمين والشعب الكويتي وجميع المحبين والمخلصين لدولة الكويت بمناسبة العيد الوطني وعيد التحرير. كل عام والكويت قيادة وشعبا وكل مقيم عليها هو بخير، وإن شاء الله دائما من عز إلى عز بإذن الله تعالى. الكويت نعمة الله يحفظها لنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. الحمد لله على نعمة الكويت، وكل عام والكويت بخير. دام عزك الكويت، وكل سنة إن شاء الله أنت أحلى بلد. نسأل الله العظيم أن يحفظ الكويت وشعبها وأميرها من كل مكروه. دام عزك الكويت، دمت سالما يا وطن النهار. حفظ الله الكويت وشعبها ودام الله أفراحها. بحضانك أمان أنت يا أم الحنان، حبيبتي يا كويت. لا وجودك الوطن ولا وطن كالكويت. دام عزك يا كويت، وكل عام وانت بخير. كل عام والكويت بأمان. دامت أفراحك الكويت، كل عام والكويت بخير. كل عام والكويت وأهلها بألف خير. كل عام والكويت بخير.